خمسة استراتيجيات مهمين في الكريبتو، الا ما كنتيش عارفهم راك بحال ما عارف والو، والا كنتي عارفهم بقى معايا راك تقدر تستافد. قبل ما نبداو غنقدم لكم sponsor ديالنا. Binance هي اكبر منصة تداول العملات الرقميه، منها كتشري وكتبيع ال cryptocurrency، واشهر منصات عالمية اللي كيتعاملوا بها الناس في مجال الكريبتو، وباش مشهورة بالامان ديالها، وانا براسي كنستعملها. الا تسجلتي من الرابط اللي لتحت تقدر تربح حتى 100 دولار. دابا غنوريك طريقه الاستخدام في المنصه. اول حاجة غادي تكليكي على ال lien اللي كاين لتحت، تورك على sign up، يا اما غتسجل بالايميل ديالك يا اما بالنمره ديال التليفون. من بعد غادي تسجل، غيوصلك واحد ال code confirmation في الايميل. موراها سيدي خصك تعمر المعلومات الشخصية ديالك، بحال الاسم، تاريخ الازدياد ديالك، والعنوان ديالك، والمعلومات الشخصية ديالك. موراها غادي يطلب منك انك تفيريفي الهوية ديالك، يا اما عن طريق la carte nationale ديالك ولا ال passeport، وغادي تصيفط لهم تصوير. موراها غادي تصيفط سيلفي وها ال compte ديالك Binance تكريا. نبداو على بركة الله. الاستراتيجية الاولى اللي هي استثمار طويل المدى. اول استراتيجية هي ال hodling. هذه الكلمة جات بخطا املائي ديال holding، ولكن ولات مشهورة بحال H1N1 اللي كانت في الاصل H1N1. هاد الاستراتيجية كتشري العملة وكتخليها عندك مده طويلة بلا ما تبيع. الهدف ديالها هو انك تستغل النمو ديال هاد العملة والقيمة ديالها مع الوقت. مثلا الناس اللي شراو بيتكوين في 2013 ولا 2015 وبقات عندهم، ولا عندهم ارباح كبيرة، ولكن خصك تكون صبار مع التقلبات ديال السوق اللي غادي يوقعوا في المدة الجاية. الا عندكم مشاكل في الصبر، نقدر ننصحكم بواحد التقنية سهلة و efficace. تيقني ولا كاع لا تيقني، شري العملة نساها، ولكن ما تمشيش تريسكي بواحد الثمن طالع ولا واحد ال budget اللي طالع، وما تحمقش راسك مع التقلبات، خليها ولكن غير في هذه التقنيه. دابا ندوزو الاستراتيجية الثانيه، التداول اليومي، day trading. التداول اليومي هو العكس ديال ال hodling. في هذه الاستراتيجية كدير صفقات سريعة نفس النهار باش تستغل التغيرات الصغار اللي كيطراو في ال market. السوق ديال الكريبتو معروف بالتقلبات ديالو، وهنا كيجي الربح. كتشري في الثمن ملي كيكون منخفض وكتبيع في الثمن ملي كيكون طالع، ولكن خصك تكون مركز وفاهم السوق امتى كيتبدل. هادشي بطبيعة الحال كيتعلموا الناس ديال التداول اليومي، كيتطلب وقت والصبر والتحليل. الاستراتيجية الثالثة اللي هي diversification. واحد الخطا اللي كيديروا بزاف المتداولين المبتدئين هو الاستثمار في عمله واحده. خصك تنوع، اي تنوع فلوسك، كل عمله اللي غتحط فيها بحال كتقدى في الخضرة. علاش؟ باش الا خسرتي في عمله واحدة ولا عمله تكالي على عمله. مثلا ممكن تستثمر شوية في البيتكوين، شوية في ايثيريوم، شوية في ال BNB، ولا طلع ال BNB كيكالي على البيتكوين، كيكالي على الايثيريوم. بهذه الطريقة غادي تقلل المخاطر في الاستثمار ديالك وتزيد فرص الربح من عندك هنا وهنا وهنا. الاستراتيجية الرابعة اللي هي استثمار في مشاريع اللي عندها قيمة مضافه، fundamental analysis. التحليل الاساسي هو ما كتستثمرش حيت غير العملة طالعه القيمة ديالها، ولكن حيت المشروع اللي وراها عنده قيمة مضافه. كتشوف الفريق اللي خدام على ذاك المشروع والشراكات اللي كيدير، واش عندهم خطه واضحة والاهداف اللي مركزين عليهم وال roadmap. مثلا المشروع ديال Polkadot ماشي غير عمله رقمية، وهو واحد النظام كيربط ما بين البلوكشينات كامل باش يخليها تواصل مع بعضها. المؤسس ديالها Gavin Wood، وعنده خبره في هذا المجال، وكان من المؤسسين ديال الايثيريوم. وزائد الشراكات القوية اللي دايرينهم مع Chainlink كتعزز القيمة ديال المشروع، وهذه القيمة المضافة كتعطيها قوة في ال market. قبل ما ندوزو خامس استراتيجيه، دير معاك واحد like، commenter لو وصلتي حتى لهاد اللقطة من الفيديو وانا معاك. الاستراتيجية الخامسه، الضبط ديال العاطفة والادارة ديال المخاطر، ال risk management، emotional control. السوق ديال الكريبتو عامر بالتقلبات، كيكون صعيب انك تكونترولي العواطف ديالك، يا اما بسبب الخلعة او الطمع. هاد الاستراتيجية خصك تعرف كيفاش تحدد المخاطر ديالك وتلتزم الخطة ديالك بلا ما تسيطر عليك العواطف. مثلا تقدر تشوف العملة نازله بواحد السرعة الاخر وكتحس انك خصك صافي تبيع دابا تبيع دابا، ولكن الا كنتي عارف المشروع وفاهم السوق مزيان، التقلبات ديال هاد السوق تسنى المدى البعيد. نعطيك واحد المثال اخر: الا كنتي داير day trading وكتبان القيمة ديال العملة طلعت بزاف، ولكن انت ما بغيتيش تبيعها حيت طامع اكثر، خصك تعرف الا مشات تهبطت القيمة ديالها غيضرب لك كلشي في ال zéro، وهنا غتكون خرج عليك. donc نتمنى وضحت معك الامور، يكون كاع استراتيجيات هما هادو، وهاد الاستراتيجيات بخمسة يعطوك اساس باش تبدا هاد الرحلة في هاد العالم. واخا خاصك الوقت باش تولف على السوق، ولكن الا مشيتي بذكاء غادي تطور دغيا. ما تنساوش عندكم فرصة ديال 100 دولار الى وركتي على ال link اللي لتحت سجلتي. هذا هو الفيديو، وهادو هما خمسة استراتيجيات اللي وضحت. نتمنى يكون كلشي هو هذاك. نشوفكم فيديو الجاي. طحال.